السلام عليكم ورحمة الله. رح نقدم لكم اليوم على عجل كيفية تصميم لوحات انفوجراف كمخطط بياني رائع وغاية بالجمالية بأدوات جدا بسيطة في برنامج باوربوينت. قبل ما نبدأ أصدقائي أطلب منكم لو تكرمتم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل شير لهذه الفيديوهات تساهم معي بإيصالها إلى المستحقين. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا لا تنسى الضغط على مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك منا كل جديد، وتابعني أيضا على قناة حكاية شغف. أكون متشرف وسعيد جدا بوجودكم على قناة حكاية شغف. يلا مباشرة حتى نبدأ مع بعض بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة ثانية. كيف ممكن نطلع تصميم غاية بالروعة وبأدوات جدا بسيطة بيعبر لي عن مخطط بياني جميل للغاية في برنامج الباوربوينت. بعد ما قمنا بتشغيل برنامج الباوربوينت واخذنا شريحة فارغة رح توجه إلى قائمة الإدراج، ومن الأشكال رح نختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة. بنقر مع السحب لحتى أرسم مساحة معينة لهذا المستطيل، وليكن معي مثلا بهذا الشكل. خلني أقلص شوي موضوع الزوايا أو انحناءات الزوايا. أنقر باليمين، طبعا بتوجه إلى تنسيق الشكل إذا كان جزء المهام الخاص بتنسيق الأشكال مو ظاهر معك. رح نتوجه إلى الخط وبنختار له بدون خط أو بلا خط رسم، والتعبئة رح نختار التعبئة باللون الأسود. رح أتوجه إلى إدراج مرة ثانية، ومن الأشكال رح نختار الشبه المنحرف. تمام، رح أنقر مع السحب لحتى أرسم شبه منحرف معي بهيدي المساحة، نقلل شوي من قاعدته العلوية. تمام، ورح أختار له استدارة أو انعكاس عمودي. خلني أنا أحط الشكل بهذا المكان. بإمكانك تختار شوي شافية لحتى الأمر يكون متاح لك مثلا معنا بهذا الشكل. راح أحدد المستطيل الأول اللي رسمناه، ثم أضغط مفتاح الكنترول وبحدد أيضا شبه المنحرف. ومن دمج الأشكال راح نختار التجزئة. شو راح نختار؟ تجزئة. راح أنقر الآن على هذا الجزء المتبقي معنا وأقوم بعملية الديليت أو الحذف، وبقي معي الآن هذول الشكلين. الشكل المتبقي هذا راح أختار لون له أخف شوي من اللون الأسود، وليكن معي الآن هذا اللون. راح أتوجه إلى إدراج وبنختار مربعات نصوص وبنضيف نصوص. راح أتوجه إلى إدراج، ومن الأشكال راح أخذ عندي هون الدائرة المجوفة. بنقر مع السحب لحتى أرسم دائرة معي بهيدي المساحة. راح نقلل شوي من عرض الإطار الموجود للدائرة. تمام، بختار لها بدون إطار وبنختار تعبئة وليكون معي مثلا بهذا اللون. خلي يكون معنا مثلا 9 ب9 طول وعرض، 9 ب9، وخلني أعطيه لون كاشف شوي وليكن معنا مثلا مثل هذا اللون. راح أتوجه الآن إلى إدراج، ومن الأشكال راح نختار قوس ممتلئ. بنقر مع السحب وضغط مفتاح الشيفت طبعا لحتى أرسم قوس ممتلئ. نفس الأبعاد بعطيها كمان 9 ب9 للارتفاع والعرض. تمام، وراح أطبق الشكلين أو القوس طبعا مع الدائرة، وهذه النقطة أنا بنقر وبسحب لحتى أنا أقلل من العرض. خلنا نكبر شوي لحتى نطابق الأشكال مع بعض البعض، هيك أنا نكون طابقت الشكلين مع بعضهم البعض. طبعا هاي النقطة فيني أنا أنقر عليها وأحرك لحتى أحدد النسبة اللي أنا محتاجها من القوس المجوف. راح أحدد القوس، نحن أخذناه طبعا بلا إطار شكل. راح نتوجه إلى التعبئة المتدرجة ونختار له تعبئة متدرجة. خلني أختار مثلا وليكن اللون الأول هذا اللون، واللون الثاني يكون معي مثلا بهذا اللون. راح أحدد الشكلين مع بعضهم البعض وبختار كنترول زائد جي، بسحبهم إلى داخل الشكل اللي رسمناه، وخلني أصغر مساحتهم يكونوا معنا مثلا في المنتصف بهذا الشكل بالضبط. الشكل الخلفي اللي هي الدائرة المجوفة راح نختار لها شفافية بعض الشيء، تكون معنا شفافة بهذا الشكل. نتوجه إلى إدراج وبنختار مربع نص، وبنكتب وليكن على سبيل المثال نسبة 80%. 80%. راح نختار بولد، نجعل توسيط، نكبر حجم الخط شوي، وبحدد النص الموجود. أنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق التأثيرات النصية، وراح نختار أيضا لها تعبئة متدرجة بنفس الألوان اللي أخذناه اليمين لهذا القوس المجوف، وخلني أسحبها على هذا المكان. تمام، وأكبر حجم الخط بهذا الشكل بالضبط. راح أتوجه إلى إدراج، من الأشكال راح نختار أيضا المستطيل اللي زواياه مستديرة، وبقلص الزوايا إلى هذا الحد بالضبط. تمام يا أصدقائي، تمام بهذا الشكل. بختار له بدون إطار، بنقر باليمين على الشكل وبتوجه إلى تنسيق الشكل، وبختار له تعبئة متدرجة حتى يكون معنا الآن بهذا الشكل. خلني أختار مثلا أعلى وأسفل ليكون معي بهيدي الجمالية يا أصدقاء. فينا نقلل شوي لتكون معنا الآن بهذه الجمالية.
بختار له نص وليكن على سبيل المثال learn more. فيني أنا أفعل هذا المفتاح لحتى يفتح لي الآن على سبيل المثال موقع نت على سبيل المثال أو مقطع فيديو أو أي شيء من هذا القبيل. تمام، يعني فيني أربط هذا المفتاح مع أي شيء أنا محتاج يكون خارج الشريحة أو ربما يكون من ضمن العرض التقديمي نفسه. خلني أختاره أيضا باللون الأبيض ونضع بهذا المكان. الآن رح أحدد كل الأشكال وبختار كنترول زائد جي من الكيبورد لحتى يصيروا عندي شكل واحد مثل ما أنا شايفين بالضبط. بتوجه إلى التأثيرات وبنختار ظل إلى الزاوية، بنقلل شوي من الشفافية، نزيد ضابية بعض الشيء، المسافة نفس المبدأ، خلي يكون معنا مثلا بهذا الشكل. وأيضا في عندي شيء هون اسمه انعكاس، خلني اختار انعكاس للأشكال وليكن معي هذا الانعكاس. تمام، نعمل بعض التنسيقات عليه، الشفافية فينا نزيدها وننقصها، الحجم رح نقلله شوي. تمام، وعندي المسافة رح نزيدها شوي للأسفل ليكون معي بهذا الشكل، والحجم رح نقلصه كمان شوي بهذا المبدأ. الضابية فينا نزيدها لحتى نعمل تمويه للشكل. أنقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الخلفية وبنعبي الخلفية بلون قريب إلى السواد وليكن معي مثلا بهذا اللون، أو نعطيه شوية سماكة أكثر لحتى يكون معي مثلا بهيدي الجمالية. الآن الشكل نفسه اللي احنا أخذناه فيني أعمل له الآن دوبليكيت وتكرار، يعني كنترول زائد دي وبختار شكل تاني عندي إياه هون، وكنترول زائد دي الشكل الثالث هون. هلا أنا إذا حبيت إني أغير فقط نطاق الألوان وأعمل ألوان جديدة، خلني أختار مثلا هذا اللون الأصفر، وعندي اللون الثاني اللون الثاني خلني أختاره مثلا هذا اللون وليكن معي مثلا بهذا اللون، ونقلل بالنسبة وليكن معي مثلا 75%، ونحدد النص الموجود وتوجه إلى تنسيق التأثيرات النصية، وبنختار أيضا تعبئة متدرجة لكن من نفس العوائل اللي أخذناها. فاللون الثاني راح أختار هذا اللون اللي نحن اخترناه، وعندي هون اللون الأصفر تماما نفس الشيء. الشكل الموجود هون فيني أحدد هذا القوس وبختار نسخ التنسيق وبنكر على هذا الشكل بالضبط. طيب، وهون طبعا راح نكتب العنوان رقم 2، وعندي هون العنوان رقم 1، وهون عندي أيضا العنوان رقم 3. نفس المبدأ عندي بهذا المكان، فيني أنقل باليمين وأوجه إلى تنسيق الشكل، وبنغير أيضا بالألوان. خلي أخذ على سبيل المثال اللون الأخضر، تمام هذا اللون، واللون الثاني أختار هذا اللون بالضبط. نفس المبدأ أنا فيني أقلل النسبة وليكن معي مثلا بنسبة 60%. تمام، وفيني أحدد النص كامل وبنكر باليمين وبتوجه إلى تنسيق التأثيرات النصية، ومن خيارات التعبئة رح نغير الألوان إلى الألوان اللي استخدمناها، هذا اللون الأول وعندي هذا اللون الثاني. نرجع كمان إلى القوس، نختار نسخ التنسيق ونطبقه على الشكل لحتى يكون معنا بهذه الجمالية. ولما نشغل شريحتنا رح تكون معنا الشريحة الآن بهذه الجمالية بتصميم انفوجراف لمخطط بياني غاية بالروعة 3D على لوحة زجاجية، وشفنا الإضاءة والشفافيات كيف نحن استخدمناهم. أتمنى إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء النافع والجميل واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما ما تنسوني من تفاعلكم والدعم. ألقاكم على خير وتجزوا عني كل خير إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.